القصة ديال ولد الكورفا، يمكن انا اول واحد غيدير قصة كدوي على داك ال domaine. واخا لقيت شوية الانتقادات حيت درت البطل رجاوي بحكم انا الانتماء ديالي. Donc انا بغيت ندير خاطر بزاف ديال الدراري اللي كينتميو للوداد، الجيش، فاس، طنجه، وزيد وزيد. عندي ببالي فكرة ديال قصة ديال نفس ال domaine ديال سميتها، غتكون سميتها ولد ال viragiste. قصة غتكون حكاية واحد الدري يعني كيبغي هذا الشيء ديال les ultras وكذا، وحس فيه بالراحة النفسيه، وداك الدري يعني غيبقى يدور على les ultras كاملين، فهمتيني؟ قصة يكونوا فيها احداث وكذا. المهم ما نحرقش لكم الاحداث الرئيسية ديالها. ان شاء الله منين نحس براسي واجد انني نكتبها مزيان. سير حدراف، سير حدراف، ويلا حدراف شلل.